بالنسبه لصوم المراه الحامل فهو ماشي ممنوع، وانما مضبوط بواحد الضوابط وواحد الارشادات الطبيه اللي خاصها تحترم المراه الحامل اثناء شهر رمضان الفضيل. بالنسبه في الحالات العاديه الاعتياديه، يعني ما كتعانيش المراه من حتى شي مرض مزمن ولا اللي كيمنعها منعا كليا من الصوم، فالمراه الحامل كيخصها تفيق وجبه السحور. هذه مساله مفروغ منها، تشرب كميه من السوائل بصفه كافيه، الزبادي، الخضار ديالها طريه وطازجه الى اخره، ومن الفواكه. ونقولوا عاوتاني بانه حتى وجبه الافطار خصها ما تتناولش السكريات والمسائل المملحه بطريقه كبيره، تناول ما يكفي من السوائل ومن الماء، الخضار، الفواكه، شويه ديال المشتقات الحليب. ووجبه رئيسيه من بعد فيها مثلا البروتينات، البيض او اللحم او السمك. بالنسبه للاشهر تختلف. 3 شهور الاولى كيكون فيها حاله ديال الغثيان معروف ديال اللحم ديال المراه اللي حامله. اذا هذوك 3 شهور الاولى الا كان الغثيان بطريقه مستمره فهو مبطل للصوم، اذا هذه السيده خاصها تفطر، ما خاصهاش تصوم. شعرت بالارهاق الشديد لان اصلا في اللحم ما كتاكلش المراه كفايه، تزيدها بالصوم تتعرض راسها والجنين للارهاق الشديد. ملي كنقولوا الجنين واخا صغير راه فيه 7 سنتيم 8 سنتيم، ولكن راه كل شيء حتى حاجه ما كيجيبها الجنين من شي بلاصه، راه كيجيبها من المشيمه، من التغذيه ديال الام ديالو. اذا كيخص الا حست بالارهاق الشديد، بالجفاف، قله التبول، بالدوخه او لا فقدان الوعي، كيخصها تكسر الصوم ديالها وتفطر. هذا في 3 شهور الاولى كيكون الضرر على الجنين بطريقه غير مباشره. علاش؟ لانه تيكون باقي صغير. ولكن في المراحل الاخيره ديال الحمل، يعني الشهرين الاخيره، السابع والثامن مثلا وبدايه التاسع، كيكون الجنين بلغ مثلا واحد كيلو 200 كيلو و400 غرام، كيلو ونص فما فوق، مثلا من ابتداء من الشهر السابع حتى للشهر التاسع راه يبداو من كيلو ونص حتى 2 كيلو ونص 2 كيلو 600. اذا هذا الجنين محتاج للطاقه. اذا هاد النساء الحوامل اذا كانوا بغاو يصوموا كيخصهم يشوفوا الطبيب ديالهم الاخصائي هو الاول، يشوفوا ويعطيهم هذه الارشادات اللي قلنا، ويراقبوا يعني الصحه ديالتهم، واش كيشعروا بالارهاق، واش كيشعروا بقله التبول. راه كيف ما كتشعر المراه كيشعر الجنين ديالها مباشره. اذا هنا لامباكت او لا الضرر اللي كيلحق الجنين كيكون كبر من الضرر اللي كيلحقوا في 3 شهور الاولانيه، لان محتاج لطاقه كبيره. اذا كيخص هذه المراه هذه تعوض في وجبه السحور ووجبه الافطار وما ديرش